لك يا لو لو يا كيف شاورمتنا؟ ها؟ كيف شاورمتنا؟ والله فنانة. كيف شاورمتنا يا الغالي؟ اذا ما تذكر يوم تنثر عليه الشاي ادوركم واحد واحد. وتبي اخونا يا عندك ها. تعال تعال يا قليبي تعال. يا مرحبا يا الربع يا مرحبا، انا داري ان البرد جاء واشتد. ايش؟ اول شيء ترى احنا ايوه سعيدين بوجود حقين الابراهيمات معنا. حلو طيب. ها بس انه انا اتوقع انه مخصص لكم مطعم الناضج. وين؟ يعني ما حد ياكل معنا؟ لا إيه ما حد ياكل معنا. لا مو ما حد ياكل معكم. هو يقول مخصص لكم. لا مخصص لكم تاكلون منه شاورما بس للمتسابقين الباقيين. ولد مفلح ياكل من ما يبي. والله وجهك يا ابو غير. اي والله هذا روح روح. اللي في راسه حبه ما طحن. حلو خشمك يا ابو حبه ما طحن ايش؟ قال لك قهوة في روسنا. سلام. المثل اسمع اسمع. يرجع عين خير. انت بالذات يا فارس ما اقدر اقول شيء لاني احبك. حبيبي والله. اي لا تاكل الشاورما حقك. ما قلت شيء يا اخوي. دقيقة دقيقة، وين ولد البطة السوداء؟ والله شوف انت براسه ودنيا. مو ولد البطة السوداء. انت بالذات يا محمد عثمان. ايوه تعرف قدرك يا بعد راسي والله. ما عاد بقى احد. جدينا قطعنا ما عاد بقى احد. بس لا لا مفلح من الناس الطيبين، من الناس اللي كويسين. بعد ما رجع شوف زين الناس. الله يسلمك والله. والله انا ادركت بالكوت بس هذول يوم تعودوا جايين فارس جايين ياكلون عندنا. اي بس جاي ياكلون خلاص ويقاطعون اصوات، صاروا يقاطعون والله. ما شاء الله تبارك الله. يعني ما تقاطع انت؟ انا قاطع؟ انا اقطع بلوت، اقطع في لعب. بالله مفلح امكم برا يا اخي. يا اخي شلون الدنيا برا يا اخوي؟ والله ابشرك يا ولد، انا الامور برا طيبة جدا. والله شلون الناس تغيرت؟ لا شوي في ناس تغيرت يا اخوي، في ناس تغيروا علينا. اذكر الساعة ما واجهتهم. يحلقون يحمون. قالوا لك شيء سلمان. يقول بلغ سلامنا. تعال تعال. ايوه فريق الدعم حقي. وناس واجد يسلمون عليك سلام الخاص. الله يسلمك. اي والله يسلمون على الشباب. طب وانا رفيجك ابو غير ما واجهت لك انسان متفائل. ارجع عن الخير. لقيت ايش اسمه يقولون ابو نايف، يقولون الناس كلها برا متفائلة. ما شاء الله. خلي متفائلة، انا معطيك ايفون ب 2700 ريال وفي النهاية ما حد توصل لي سلام. يا الله. وفي النهاية ما يوصل لي سلام. لو معطيه لو اني مكانه ايش بسوي؟ ها؟ جايز بعد احد يفهم. اسحب على ابو كشاف. لا لو اني ها بسحب الجائزة على ابو كشاف واحط الايفون في مخبأ. لا بس ليش؟ سلامات سلامات. وش هو؟ جميل ببطلك المفروض توصل لي السلام من اول واحد، تسحب عليهم كلهم وتجي تسلم على راسي. انا اسلم على راسك. اي انت احمد ربك اني طريت اسمك في السناب، قلت هذه الفارس البشيري، احمد ربك. ايش؟ زين ولا 2700؟ انا غلطان، انا اعطيتك على 2700 راتب شغالة. لا تجعل من الحلقة فارس، لا تجعل من الحلقة فارس. انا دائما اقول نصيحة اخ يا فارس. فارس ايش تبي مني يا اخوي؟ فارس ايه؟ فارس فارس الرجال ذا طالع برايم وانت وراك نهائي. الله يحبك. انت والله اني احبك. والله اني كذلك. تدري احب اناقره مناقره مناقره الين اضحك. اذا عادي يلا قدام 5 ايام. ما في ضحكت. كل ما جينا نقري ضحكنا ضحك. كن حذرا في التعامل معهم. نعم. تعال كن عباراتي هذه، كن حذرا كن. ترى الى الحين البس ما شاء الله شريت حقوق الملكية. يا اخي لحظة لحظة، كن قاعدا في الارض. كن قاعدا في الارض. طيب كن اكلا بالعافية. كن ولا يا اخي انا والله مشكلة ودي اتكلم عليك لكن احبك يا قلبي. عليكم السلام. سلام. ها ها يقول البارحة يعني شاورما. اسمع يقول البارحة كنت منا وانا مناك. يا سلام. اصغار واليوم مطرنا لمنا كوت. كوت. واليوم لا انت بهنا ولا اني بهناك ما غير اصوت عليك ويرجع الصوت. يا اخوي يقطع كبدي على ذكرك ولا ماك يا راعي التوت ليه تبيع التوت؟ وقفني السجن والتفكير ورضاك وخذوك مني هالفلوس وهالبشوت. واليوم لو اوصلك من بعد فرقاك مثل الذي بينتحر وخايف من الموت. يا سلام.